اذبحها اقتلها، ايش اسوي؟ هيا كسرة للبيضة الصبح على الصباحية الله. هيا كسرة البيضة يا ادم. شوف مكسورة كسرها. شوف تعالوا. فاللي صار انه البسة اكلت لي تنتين، وقبل كان واحد ميت فضل معنا واحد لونه ابيض، فاخذته حطيته في البيت عندي مع العصافير وبطعميه انا، يعني اكله وشربه وبطعميه هيك، فمعتني فيه. ان شاء الله لو حبيتوا ان نفرجيكم يعني الناجي الوحيد اكتبوا لي تحت في التعليقات، وانا ان شاء الله في الفيديوهات الجايه حاعملكم اللي هو فيديو وافرجيكم اياه. طبعا هذه هي محظيه، والذيك صقر الدجاج السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبايبي رجعنا لكم في فيديو جديد. طبعا يا اخوان ان شاء الله اليوم حنحل شوية مشاكل في الحمام، وحنشوف الانتاج تبعي، وهل الحمام اللي انا زوجته باض ولا لا. ايوه باض، في الفعل باض. فخلنا نروح نشوف المفاجآت الحلوة، وفي حاجات يعني مش حلوة، فخلنا نشوف الكل مع بعض. فزي ما تعودنا اربط حزمة الأمانة وانزل تحت، تشترك في القناة وفعل تنبيه جرس الفائقة بحيث يصلك كل جديد. وخلنا نروح. ليتس جو. طبعا يا اخوان ان شاء الله اليوم حنتناول موضوع هام كثير. طبعا كلكم بتعرفوا انه انا هان حاطط ازواج انواع. طبعا هان النوع اللي هو هزاز هندي، طبعا تحتيه بيض، جبته انا جديد وباض عندي، وحطيت له تحت اللي هو منه بيض دجاج السلكي او القطني. طبعا هذه هي الأنثى تحتها 4 بيضات، بيضتين ها، وبيضتين اللي هو الدجاج السلكي أو القطني. ونفس النظام هان في زوج حمام سكسونيا. هذا هو المناظر زي ما شايفين، وتحتي كمان 4 بيضات نفس النظام هانا. وطبعا أنا كمان زوجت زوج من الحمام ألا وهو هذا. فزي ما انتم شايفين واجهت مشكلة بعد اللي هو الرقد او بعد التزويج. طبعا هذا الزوج من العملاق، الحمام العملاق اذا بتلاحظوا عليه، بسم الله ما شاء الله. هذا هو الذكر وهذه الانثى. طبعا يا اخوان واجهت مشكلة كبيرة بعد اللي هو وضع البيض. طبعا اول حاجة خلنا احكي لكم ايش صار. كمبدئيا انا حاطط لهم هان زي ولادة، اوكي، فرجعت توي ورجعت كل اشي عشان احكي لكم ايش صار بالتفصيل. فرجعت اللي هو هذا الاشي. اول حاجة ايش اجيت لقيتها بايضة هان بالشكل هذا. تاني حاجة رحت قمت هذه وجبت لهم اشي وحطيت فيه اللي هو قش، وحاولت انه انا ايش اسوي، ابني لهم زي عش، لانه هذا الحمام فريش وكبير، يعني حجمه كبير. فقلت ان انا اصنع له هذه. صنعت له اياها بالفعل زي ما شايفين، هذه هي اللي صنعتها. فلقيتها بايضة يعني انا حطيت لها البيضة هنا، لقيتها راكضة على البيضة بالشكل هذا. هي قامت لقيتها راكضة على البيضة غاد، فرحت قمت كل الخرابيش هذه وحطيت لها البيضة بالشكل هذا، بالشكل هذا يا اخوان. يعني انا غلبت معاها. طبعا قمت البيضة هذه هيك وحطيتها هان، وحطيت هذا هيك، اوكي خلكم معايا بس خلكم معايا. وشلت هذه الثنكة، بسم الله. طبعا شلت الثنكة هذه كليا من عندهم، قلت صغيرة مش قادرين يدخلوا فيها. بعد ما عملت النظام هذا لقيتها بيضالي هان هيها و100%. طب انا في الحالة هذه هي مكسورة حاليا، ولكن انا اقول لكم ايش اللي صار. طب انا في الحالة هذه ايش اسوي؟
حطت لها غاد، راحت بضت لي هان وراكضة هان وسايبة هديك. طب ايش اسوي، ايش اعمل، ايش اسوي، ايش اعمل؟ رحت رفعت هذه كليا ورجعت البيضة بالشكل هذا زي ما انتم شايفين، وشلت هذه. اصبح انا شلت الثنك كله، شلت هذه وهذه. طيب استقرت على الشكل هذا، اوكي خلنا متفقين. رحت اخذت هذه البيضة وحطت لها اياها غاد، راحت سحبتها من غاد وجبتها هان ورقدت عليها وسابت هديك. طب انا ايش اسوي في الحالة هذه؟ غلب حماري معايا يا اخوان، اذبحها اقتلها، ايش اسوي؟ هيا كسرة للبيضة الصبح على الصباحية الله، هيا كسرة البيضة يا ادم. مكسورة كسرها. اقتلها؟ انا اللي بدي اقتلها واشرب من دمها. ايوه هيك. وانت بدك تقتلها معايا؟ انا بدي اقتلها واشرب من دمها. حاليا انا متغاظ منها. خذ عبي لي هذه يا بابا، عبيها مية. انا متغاظ منها. اول حاجة انبسطنا انه هي باضت، اول حاجة انبسطنا انه هو تجوز، يعني هذا الزوج تجوز. تاني حاجة كسرت لي البيضة هذه بغباء. هذا صارت هم تنتين ولكن كسرت الثانية اللي بضتها. طيب تمام، حنسيبها في الحالة هذه، حنسيبها في الشكل هذا وحنجيب طوب، حنجيب اللي هو الطوب. بسم الله. حنجيب طوب يا اخوان. انا اذبحها واشرب منها الدم. خليه هذا، خليه يا بابا، خليه عشان ايش؟ نحطه مطرح الأنثى. حط روح في صندوق الأنثى، الطاووس بركن بضت فيه، روح لأنه منظره حلو كثير. تمام يا إخوان، هذا ارفع لي إياها يا بابا. هنتركها حاليا بالشكل هذا وفي البيضة اللي كسرتها. الاشي كثير كثير مستفز. شايفين ليش؟ ليش الواحد يعني بياخد بيض الحمام الثقيل وبحطه تحت الحمام الحجم أصغر؟ لأنه الحمام هذا هو كبير ولكن شغله متعب جدا جدا، وبدك تيجي تاخد منه اللي هو إنتاج بنشف ريقك. يعني من كل 4 شهور لما تاخد لك حبتين ولا حبة ولا 3 حبات يعني إنتاج منه. بعكس اللي هو الحمام البلدي الحجم صغير، في ال4 شهور بتكون ماخد تقريبا من 6 ل7 تجوز إذا أنت كنت شاطر في تربية اللي هو الحمام. تمام. إيش بدك تسوي حاليا أبو آدم؟ حتركه، مش حقدر اسوي ولا حاجة، هسكر عليه هيك يعني خلص، مش هحط له ثنك ولا اشي. تمام. تعال نشوف غاد ايش صار بعد ما زوجنا او بعد ما نقلنا اللي هو الحمام. بسم الله. سكر علي، سكر. طبعا يا اخوان زي ما انتم شايفين الحمام هذا هو. وقبل هيك قلت لكم انا بدي اشيل اللي هو الثنك هذا وشلته هيو، الحمد لله طبعا. فالحمد لله طبعا. فيا اخوان حنشوف ايش اللي صار. في هان ذكر مضروب من هذا الديك، هذا هو الديك زي ما شايفين، في دم. هان الدم هذا تبع الذكر هذا. طيب ليش بتقاتلوا؟ هذا الحيوان بضل يطلع غاد عند تنكة هذا وبضربه. فهذا الحيوان ايش بدنا نسوي فيه؟ حنعمل عليه مرقة. طبعا فزاع، ايش مالك انت؟ امسكه مني. طبعا فزاع يا اخوان في اخوة كثير قال لي هات له انتايه، فان شاء الله نجيب له انتايه ونحطه في قفص. طيب شايفين مؤذي، بعكس اللي هو الدجاج هذاك حنون ورايق وهادي. طبعا هذا اخذ تنك هان وهان، هذه هي انثى تبعته. تمام. خلينا نشوف ايش صار. هان في بيض، وضع بيض زي ما شايفين، في وضع بيض من الذكر هذا. بسم الله ما شاء الله. هذا هو البيض ما شاء الله. ايش في كمان؟ في هذه الانثى بتحضر وضع بيض، وهذا الزوج بحضر وضع بيض،
وفي عنا هان أنثى على ما أعتقد على بطنها البيضة، فإن شاء الله تبيض. وفي هان زوج اللي قلت لكم عنه هيو مقشش وبده يوضع بيض. وفي عنا هانا زغليل كبروا ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، زي ما شايفين هذول هم ما شاء الله. فالحمام رجع يشتغل عندي، بسم الله ما شاء الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. وهذا الذكر اللي ممكن تجوز الأنثى الهزاز. خلينا نطلع نشوف هذا الديك وين نحطه. بدك تسوي فيه؟ هات شوف. ايش اسوي فيه؟ ايش اسوي فيه؟ لا خلاص سيبهم يطلع، سيبهم. طبعا هذا الذيك يا اخوان بعمل يعني شغب وحيقتل الحمام، فانا قبل هيك حطيته هنا، ولكن لما اطلع اللي هو الطيور بطلع معاهم وبروح برجع ثاني لبيت اللي هو الحمام وانا مش منتبه عليه. فبدي انتبه انه انا اخليه في البيت هذا خلاص. تمام. خلينا نتكلم اكثر. هلقيت حاليا حتسالوني على الزغاليل اللي اخذتهم وحطيتهم في التنكه هذه. فللاسف يا اخوان للاسف كنت حطتها فوق، فالذكر هذا رفع هذه في تمه او رفعها هيك. ثواني. هذا الذكر يا اخوان الذكر هذا رفع هذه في تمه، كانت الثنكه هان فرفعها هيك. الثنكه ايش وقعت على الارض بالشكل هذا هان. وفي بس او في قطتين شرستين بناموا هان بناموا هنا عشان هذا دافي في الليل. فاللي صار انه البسة اكلت لي تنتين، وقبل كان واحد ميت فضل معنا واحد لونه ابيض، فاخذته حطيته في البيت عندي مع العصافير وبطعميه انا يعني اكله وشربه وبطعميه هيك، فمعتني فيه. ان شاء الله لو حبيتوا ان نفرجيكم يعني الناجي الوحيد اكتبوا لي تحت في التعليقات، وانا ان شاء الله في الفيديوهات الجايه هعملكم اللي هو فيديو وافرجيكم اياه من ضمن اللي هو الفيديوهات تبعتنا. تمام. بالنسبه للارنوبه اللي هنا ايش صار فيها، فانا حاولت ان انا اعالجها وجبت لها اللي هو دواء جرب من عند البيطري وحطيته ورشيته 100%. بعد يعني 3 أيام ما لقيت اللي هو نتيجة، لا بالعكس لقيتها عندها صار زي ضمور وبطلت تاكل وفقدت شهيتها على خير ومن الكلام هذا. فرحت ذبحتها وصراحة آدم كثير زعل، ولكن وعدت ان انا اجيب له انثى ثانية ومعاها اولادها او حبلة. فقال لي خلاص نذبحها نستفيد منها بدل ما ايش تموت. فذبحناها ورمينا الرجلين اللي فيهم الجرب واكلناها. كيف كان طعمها يا ادم؟ ايش؟ زعلان لا لقيت؟ قلت لك بدي اجيب لك واحدة. لا لقيتها. لقيت؟ كيف لكن كان طعمها؟ بقرب تتهابل. اخذت اكبر حصة، قعدت تقول تبعتي هات لي اكبر حصة، صح ولا لا يا امير؟ هو اخذ اكبر حصة ولا لا؟ اخذ الصدر كله، اخذ الصدر واخذ شوية من السلسلة الظهر وكمان لحقنا على الراس صح؟ ولكن والله كانت يا اخوان طعمها كثير كثير رهيب وحلو وزاكي. إيه طلع الله يلعن ابوك. هاتوا احملوه. اوعى تأذيه. ايوه خلص دخل سكر. نقلت اللي هو الحمام اللي كان هان تحت حطيته فوق. هذا هو كان الزوج هذا تحت برضه، هذا من الحمام الثقيل. حطت له اللي هو قش وثنكة واسعة على اساس انه يبيض فيها. خلنا ايش نجيب الطعام ونطعم اللي هو الحمام ونكمل اللي هو الفيديو معكم ونخلص معكم الفيديو. فتعال نشوف اول اشي هذول البطات ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله ما شاء الله.
طبعا يا اخوان احلى اشي انه هذا الدجاج اخذنا من اللي هو البيض تبعه وحطينا تحت الحمام. بعد نستنى نشوف كيف شكل امه، نستنى نشوف كيف شكله وكيف حيطلع. مش عارف صراحة. تمام. احلى اشي برضو انه هذه باضت اي نعم يعني كسرت البيض وهيك، ولكن حنستفيد منها في الايام الجاية. حفرجيكم كيف حستفيد منها في الركض تبعها. اول حاجة هذا الكتاكيت اللي هنا الحمام حتفقس، وهذا حيفقس. ليش؟ لانه هذا 18 يوم وبفقس. تمام. بعد هيك حيقوم عن البيض وحيهضن بس اللي هو الكتاكيت. فبيض الدجاج بياخد 21 يوم. فلذلك حناخد البيض من هان وحناخد البيض من هان وحنحطه تحت هذه اللي كسرت البيضة اللي بدي اقتلها. ايش بدنا نسوي فيها؟ بدنا نذبحها. المسنقة زي ما سمعتي، يا بترقد على بيض الدجاج يا ايش؟ المسنقة. يلا سكر الباب. طبعا انا حابس اللي هو البط والدجاج المقاتل الهندي، وحابس كمان الطاووس والدجاج البلدي والدجاج القطني والاوز، ومش راضي اطلعهم لانه الجو شويه متعب. زي ما شايفين بعدين نحن مطعميهم. هات شويه ما شاء الله. يلا روح طعمي اخوك، طعمي مع اخوك، طعمي مع اخوك. يابا جا راسي، وانا كمان جا راسي حبيبي. روح طلع كيتي، طلع كيتي ويوسي. هي اجك يوسي، طلع كيتي. ما شاء الله. تعال خلنا نشوف الطفس هذا. بسم الله. تعال تعال. ولا بدهم ياكلوا الثانيين. طبعا انا حسكر معاكم الفيديو، هروح اجيب لهم الوجبات وطعميهم. طبعا هذه هي محظية والذيك صقر الدجاج المقاتل. ولك ايش طلعوا هذا؟ بابا طلع مش عارف. هاتوه وينه؟ هاتوه يلا هاتوا مع اخوك. هاد امير. بدك تلعب في الحمام. يلا هاتوه. امسك ايوه امسكوا. تعال ولا ولك شرب مني. ليش تضرب اخويا بوشه؟ هاتوه. تعال احسن لك ارحم حالك. يلا مسكوا هيو مسكوا. يلا يا ادم وف عليه، امسك. بطلع من هنا. طب سكله يعني انا ان شاء الله بدي اجيب السلكه هنا واحطها. تمام يا اخوان، بهيك بنكون وصلنا لاخر الفيديو. بتمنى لو عجبكم الفيديو تنزلوا تحت تشتركوا في القناه وتفعلوا تنبيه الجرس الفاقع بحزين ليصلكم الجديد. حبايبي تمرش عليكم يوم من غير ابتسامه، كثروا من الصلاه على النبي. اذكروا الله يذكركم، استغفر الله يغفر لكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام يا جماعه.